لا التسريبات. واش عندنا ثاني درك؟ بابا احمد، راسي يا حبيبي، والله غير راسي. بابا احمد اطلع لي هذا. بابا احمد وين هذا؟ بابا احمد ماهوش بابا سي بو يروحوا. بابا احمد وين راه بابا احمد هذا؟ ايه اطلق لنا ترى نشوف هذا بابا احمد شو يقول. هذا ربما يعطي الحق. يا جماعة احبس يا احبس، هذا كاين على بالي الناس هذا راح كم 18 شهر وزير التربية وراح. والهضره شوفوا الهضرة، هذا وزير ها شوفوا كش ما تفهموا كلمة من كلامه. راه يهضر ثاني على القش وعلى البكالوريا. راه كان 6 سنين كان رئيس جامعه عندنا بليده، كل عام الفضايح والقضايا، وداروا في وزارة التربية مر بن بوزيد. بن بوزيد حكم 18 سنة ما كان والو، هو حكمها 18 شهر خلات كل يوم النقابات دايرين الاضرابات، كل يوم خالي على راسه حتى راح. اطلق واش راه يقول. شوفوا الا اسمع احبس الا فهمتوا باش تفهموا التربية شكون اللي راهم يلعبونا بها. التربية عادت لعبه. هذا كان وزير التربية هذا، سمعوا واش راه يقول. يعطي الحق للتلاميذ اللي ربما ما حصلوش على هذا السؤال اللي ولا الاسئلة التي تسربت، ولهذا انا اظن ان في ميدان التربية لازم تكون صرامه في التحضير الامتحانات. هذا وزير التربية هذا باش تكون تغافل اولادنا هبلوا كاع. فما عنديش المعطيات الكاملة ولا تحل فمك قاعد ما عندكش معطيات. يقال انه فيه تسربات اذا كان تسربات les fuites في ال tuyau تاع الماء. هذا وزير هذا تسربات. كمل يا حسين. هذا صحيح. من الافضل ان تعاد أو يعاد النظر، تعاد الامتحانات التي تسربت الأسئلة فيها. هي تسربت. وهذا أظن أنه في ميدان التعليم والتربية. يا حسين احبس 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 عليا، احبس احبس. شنو هي هضرتك؟ ما فهمتوه؟ هذا وزير التربية هذا. هذو هما اللي ربونا ولادنا. يا انا وقيل يا جماعة عندي وليدي زين الدين وهدير وقيل والله ما يقراوها كاع، نصرح بالقرفان بالنعاج. الا عادوا يقراو عندهم مثال كيما هذا وبقى بريض. تسربات تسريبات. راه يقول لي يا حبيب طالع والله تمسخر بيا. اذا راه موش غير هابط هذا، نحفر له وندفنو هذا، راه ما كانش كاع هذا. اطلق علي اطلق. يا مقري لا مقري ايش دخلوا في التربية؟ ها مقري هذاك عبد الرزاق زرق العينينا واش راه يقول ثاني؟ هضر على البكالوريا. اطلق ترى واش راه يقول؟ حزب الحمص. اعاده الدورة كلها مش بشكل جزئي. علاه؟ كاين منطق في هذا الموضوع. الانتخابات ندارت في اجواء غير منطقية. انتخابات صعبة مشحونه. واش درت انا انتخابات؟ عاود عاود نسمع، عاود لي عاود لي. الامر الثالث هو اعاده الدورة كلها مش بشكل جزئي. علاه؟ كاين منطق في هذا الموضوع. الانتخابات ندارت في اجواء غير منطقية، اجواء نفسية صعبة مشحونه. واش درت انا انتخابات؟ الله بسيس. مش صايم غير فاطر ولا لا؟ مجروحين في الانتخابات. احبس احبس هذا واش بيه هذا يهدر قبل الانتخابات. هذا الاخوان هذول حوسوا على الانتخابات. يا بوي راه مازال لك 11 شهر راك مقلق. ياه والانتخابات علاه؟ يا اخي انتخبوكم وداروكم في البرلمان وقلتوا مزور وقاعدين في عاد البرلمان مزور وعلى هالنواب تاعك راهم قاعدين تمسخروا بينا. يا عبد الرزاق مقريه واش دخلك انت في التسربات؟ ثاني في التسربات تاع بابا احمد. ياه والله العظيم غير هذا السياسيين هذو ياه دايرين واقع المهابل، واقع راهم حاطين مهابل ماناش فايقين بهم. يا ورانا فايقين بكم كاع كيما راكم. يا والنوي راه فايق بكم. اضحك اضحك يا سي مقري. الانتخابات والتسربات. اطلق ترى واش راه يقول. كمل. احنا مجروحين بزاف بزاف. علاه؟ احنا بالنسبة لنا باين عليك بلي مجروح. اللهم صل على النبي. وجهك احمر الله يبارك تقول لامبه. تسريب ايه مجروح. يا لا لا يا ما الماشينا. هات البندير هات. ربط عقولنا مباشرة بالانتخابات. يا بوي. مباشرة. إيه؟ نفس المدرسه، نفس ال système، نفس ال système، نفس المدرسه. مدرسه الغش، مدرسه احبس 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 يا بويا. كي عدت مدرسه الغش واش قاعد تدير؟ ونوابك واش راهم يديروا؟ ياه ماشي كنتوا في الائتلاف الحكوميه شحال من عام وانتم تطبلوا وتبندروا، ودوكا كي قالعوا لكم الهبره وليتوا درتوا عليهم. يا ولا تحسبونا وقيل شحال راهي الساعه؟ شحال كان الوقت؟ ها عبد الرزاق مغري حركة الحمص هابط هابط، واطلق لنا اشهار كاش ما نصوروا على رواحنا افريقيا. تطلق يا حسين اطلق. ها شوفي، رمضان يجيب الهلال تاعو بالخير من عند ربي، بصح من جهة واحدة اخرى ثاني يجوا حوايج واحدة اخرين اللي ما كان لها نقولها. هاو جانا ابو طرفه هذا ما هدرش كاع، كي الليل النهار الاول تاع رمضان جاي يهدر قال لك رانا راح نزيدكم l'augmentation. L'augmentation معناها الزيادة تاع جانفي ديك تاع 2006 راح نزيد لكم ثاني تيسيتي. ها بدون ما تاع بدون خلاص كيما قاعد ما قاعد والو نادير. اطلق لي هذا ابو طرفه وزير l'électricité واش راه يقول؟ Bon, les augmentations de tarifs, c'est clair, ça va desserrer. Si nous étions dans un équilibre au niveau des tarifs, on n'aurait pas besoin de... On ne l'est pas encore avec l'augmentation qui a eu lieu en janvier. On était à plus de 60-70% d'écart. Je pense que cette dernière augmentation va permettre de rattraper 15-20%. Donc on est encore loin. On est encore loin, donc nécessairement, si on veut aller vers l'équilibre, il faut encore augmenter les tarifs. عاود لي نديرو الترجمة الفورية. Bon, les augmentations de tarifs, c'est clair, ça راح نزيدوكم، لازم نزيدوكم الله غالب ما كانش مين، لازم نمصوكم شوية صوار. On ne l'est pas encore avec l'augmentation qui a eu lieu en janvier dernier. لا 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 غالب، احنا قلنا 70% بالك تكفي، بصح ما كفاتش. لازم نمصوكم الدم تاعكم ايها الشعب الفقير. والله غالب ورانا معولين نزيدو نمصوكم، الله غالب ما كانش. لازم نزيدو نوغمونتيوكم، الله غالب. هذه هي الترجمة الفورية تاع ابو طرفه، قال لكم نمصكم الدم. يا سي بوطرفه يا اخي درت معاك شحال من خطره، لو كان عطى ربي كون راك حبست الفساد اللي راه في القطاع تاعك. شوف كي نقولها لك انا كيفاه الفساد ضربه تاع ما جاوبتنيش. الا نعرفك صح مسؤول نتحداك. هاي قضية تاع الفناجل هذوك تاع اللي راهم يديرهم في البطوات، وعلى عطيتهم الشركة الفرنسية ب 32 مليون اورو والجزائريين ضيعتهم هنا، وعلاه كون عينكم في الدراهم. هم من الفوق وتزيدوا تمصوا في الزوالي من تحت، وفي شهر رمضان وتهدر فيها. ولا les disjoncteurs اللي راهم يموتوا منهم الخدامين في البطوات اللي جبتوهم من الترك، ولا تقولوا انه ما على بالوش. ياه فرحان غير الزيادة، augmentation augmentation مسلكم الدم. هابط هابط ابو طرفه هابط، اطلق عليا اطلق. كما وعدتكم قلت لكم في رمضان نخدموا شوية محلي، كل خطره نزوروا ولاية. زرنا ولاية بالعباس ومرحبوا بنا ناس بالعباس، وعلى قفله لقينا بزاف قضايا. جبنا لكم قضية اليوم شوفوها بعينكم وراه كلش قدامكم، ما نكثرش عليكم بزاف. كاينه واحد البحيرة يسموها بحيرة سيدي محمد بن علي. المهم بحيرة تاع بالعباس معروفة. كيفاه يديروا الذيابه؟ ذيابه كيفاه يديروا؟ داروا مشروع ب 11 مليار كلاوه، المشروع ما كمل والبحيره ما تسقمت وخلات وذرات. هاي قدامكم شوفوا يا ناس. اطلق اقلع عليا خليني نعلق، اقلع كاع هذا النوي، اقلع اقلع النوي. ها هنا تجي داخل، شوفوا النخل، شوف تجي داخل البحيرة. ها هي البحيرة، ها هي البحيرة، اللهم صل على النبي. شوف دايرين بلاكه ما يحشموا ما يندبوا. شوف البلاكه هاي من بعد نولوا لها البلاكه كي نكونوا خالق. هاي البحيرة خلقها ربي الله يبارك، دايرة كل قطعه تاع الجنة. شوفوا الذيابه واش داروا لها البحيرة ذي، خلقوا لها مشروع باه ياكلوا الدراهم زعما منتزه ب 11 مليار. ها شوف المشروع كيف داير، داروا الحجرة على الاطراف كما راكم تشوفوا. ها الحجرة، ها كون قاي جات غير في الحجرة. ها شوفوا مشروع عنده 5 سنين المشروع هذا يا جماعة، 5 سنين من اللي بدا هذا المشروع. ها كلاو الدراهم، ها داروا شوية نخل، حفروا شوية تراب، بناو واحد الهياكل ثم. من بعد نقول لكم الهياكل هذو تاعش. هذه هي 11 مليار كلاوها. ها هذا كلب ولا ذيب؟ ياه كلبه، راه كلاوها الذيابه وخلاو الكلاب يدوروا. هامليك ها هذا الهياكل راه عندهم واقع 4 سنين ولا 5 ملي تبناو، 4 سنين رسمي. هامليك في البحيرة هذه تاع سيدي محمد، هاي ليك ها قارسين شوية نخلات وشوية les bordures وشوية. ها تحية الناس بالعباس اللي راهم يشاهدوا فينا، صحاب طوركم. ها المشروع، ها شوفوا يا جماعة الخير، 11 مليار كلاو هالذيابه. ها يبي شوف، ها قال له قابلني ونقابلك طاجين الحوت، انت ما طيب وانا ما ناكلك. داروا المشروع ذا ما نفعوا به المواطن، ما كملوه ما حبسوه، كلاو الفرايكات وتفرق السوق. هاي ال plaque، هاي احبس احبس، دير pause دير pause دير. مخطط توجيهي لبحيرة سيدي محمد بن علي ولاية بالعباس. في الكوارت واش كاين؟ Réhabilitation des deux kiosques existants، théâtre de plein air، des baraques radars، tir binoculier، aire de spectacle، parking، théâtre، salle préfabriquée، bâtiment administratif، bâtiment terrain de sportif. تقول دبي، تقول الامارات العربية المتحدة، وهي ما كان والو، زوج الحيوط والكلاب يدوروا. يا خداعين ربي. هاي البلاكه هاي البلاكه هاي البلاكه République. قدم الزومي باه نعرف نقرا شوية الفرنسيسه. احبس. République algérienne démocratique populaire، ولاية سيدي بالعباس، direction de l'environnement، opération N 4 5 réalisation des équipements d'un parc citadin ولا lac سيدي محمد بن علي، maître de l'ouvrage direction de l'environnement تاع البيئه، maître de l'œuvre BOT Eco Vert Plus Green Hill تلمسان. ها يا ناس تلمسان، تحية ناس تلمسان. entreprise الاحمر خليفة. هاو l'ODS، l'ODS هو الامر بالبداية الاشغال رقم، شوفوا يا جماعة احبس، شوفوا يا جماعة الخير، ODS رقم 01 DE 2016، وال délai 8 شهور، والمشروع ده عنده 4 سنين، وال plaque هذه كل عام تتبدل. من فضلكم يا جماعة حافظوا على الشجيرات وخلونا ناكلوا الدم تاع الشعب. يا ذيابه ذيابه، الله لا تربحكم في كل مكان. هاي البحيرة مسكينه يا جماعة، شوفوا ها، شوفوا الوقت، شوفوا يا جماعة، ها وهيكل، ها شوفوا الهيكل ذا مبني بالدراهم بالملاير. شوف شوفوا، اطلق اطلق، خلينا نخدموا به. اطلق، شوفوا كيف داير. ها ما كمل، ما استفدنا منه ما والو، كلاو الدراهم وتفرق السوق. ها شوفوا يا الشعب الجزائري، شوف سي بدوي، شوف سي سلال، شوف سي طرطاق، شوف مناد، يا مناد، شوف سي لوح، شوفوا دراهم الشعب وش صار فيهم. شوفوا ما نهدرش. قال لي يا حبيب، قال لي طالع والله، وش طلع؟ احنا رانا كاع هابطين، مادام راه صاري فينا الشعب راه هابط، مادام الذيابه ياكلوا فينا، الوقت كلانا ثاني. اطلق لي فيسبوك، اطلق فيسبوك www فيسبوك dot فيسبوك dot com. الفطور عجبك، انتم راكم تاكلوا في ال dessert وانا مزال تاكلوا في كوم. ما طرق مايل الشرك تني طالع هابط اقصى ليا، ما طرق مايل. لا وش كاين ثاني؟ جيش النووي العظيم. وقبل جيش النووي العظيم نتمنى لكم سهرة ممتعة، ورمضان ان شاء الله قيام مقبول ان شاء الله، وذنب مغفور. واقصب لي اهدني لحق بالشربة عود خلاص، وادعوا لي العزايج والشيوخة، وتبقوا على خير. ويا بلال الزواوي خلي لي شوية الماكلة، راني جايك صار راني جايك. هيا هطلق لي جيش النووي العظيم، وتبقوا على خير. وتحية الناس اللي خوتنا لهم في القربة، وجماعه الجيش الوطني الشعبي اللي راه مرابط على الحدود، وتبقوا على خير. الى هنا ينتهي لقائي بكم اليوم، دمتم في رعاية الله وحفظه، الشربه والى اللقاء. عطيني. Yeah.